رجعنا لكم مرة أخرى، نبداو مع بعضنا نحضروا ال projet متاعنا. نحل ال PowerShell ولا CMD، تابيو ال commande هذيا مع بعضنا، flutter create. نعطي اسم ال projet، انا نسميه my app، انت سمي اي حاجة تحب عليها. Une fois le projet créé، ندخله cd my app ونعمل code point. هنا انت بشنو تحب تخدم؟ تحب تخدم بال VS Code ولا تحب تخدم بال Android Studio؟ نجي l'extension تاعي، vérifier اللي انا صابب Dart وصابب ال Flutter. Une fois هما installés، لاحظ اللي Flutter عملت لي plusieurs dossiers. اهم dossier اللي احنا نخدم عليه هو dossier lib، فيه ال fichier main.dart. نلقاو Flutter عامل لي des classes par défaut. نحل l'émulateur تاعي اللي نخدم عليه. هنا انت وشنو تحب؟ تحب تصب émulateur تاع ال Android، تحب تخدم على تليفونك، ولا تحب تصب émulateur externe كيما ال BlueStacks. فما plusieurs émulateurs. رانيو l'application تاعنا، نعملو start debug، ننزل على F5. كانك انت اول مرة تراني l'application تاخو شوية وقت. هنا dépend من ال connexion internet، خاطر لازم يصب des dependencies و des libraries باش ينجم يخدم l'application تاعك. رجعنا لكم مرة أخرى بعد ما رانينا l'application تاعنا. L'application هي عبارة على compteur، كل ما نكليكي على ال bouton plus ينكريمونتي +1. نفسخو مع بعضنا الزايد هذا الكل باش نبداو نفسرو مع بعضنا بشوي بشوي. كيما اي projet نلقاو fonction main، fonction في وسطها run app تاخو comme paramètre my app. شنية هي هال run app هذه؟ Run app هي ال fonction باش تكزيكوتي l'application نتاعي، déjà من اسمها run app. هنا classe my app extend stateless widget. في Flutter هنا عندنا deux types تاع widget، عندنا stateful وعندنا stateless. شنو هي الفرق بيناتهم؟ Stateful widget هي widget فيها تفاعل. ايش معناها؟ معناها ناخذ سيناريو بسيط، ال user شي كليكي على produit باش يزيدوا ال panier، هذيك تتسمى interaction. نبداو هنا كما تشوفوا، هنا يعمل override méthode build، return ال material app. ال material app هي ال configuration نتاع l'application نتاع. كيما شنو هي ال configuration؟ كيما اسم l'application نتاعي، الثيم نتاعي، اللغة اللي باش تخدم عليها l'application نتاعي، وال route نتاعي. فسخو هذا ازاي. نرجع الساعة ال Figma. كيما لاحظوا اول screen عندي هي اسمها par défaut، تلقاها في les applications الكل، اللي هي اسمها splash screen. ومثلا juste تعرضوا اللوجو نتاعي، logo و slogan. ديما تلقى لوجو تحته slogan texte.